السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في الفيديو جديد. تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم خبيزه معمره بالشحمه ان شاء الله. غنحتاج الدقيق، اي نوع بغيتو ديال الدقيق. انا عندي دقيق ابيض وعندي الفينو، وغنحتاج واحد المعلقة ديال الخميره، غنحتاج شوية ديال الملحة، وغنحتاج واحد المعلقة ديال الزبدة، وغنعجن بالماء، الماء دافي. بسم الله. غنعجن بالماء دافي، اللي بغى يضيف السكر غيضيف السكر. بسم الله. صافي دابا ان شاء الله غندخل هاد المعلقة ديال الزبدة العجينة. صافي دابا ان شاء الله غنخلي العجينة تخمر، غنغطيها تخمر ونتلقاو من بعد ان شاء الله. بسم الله. بعد ما خليت العجينة تخمر دابا غندوز الحشوه. عندي البصله مشلطه، وعندي الفلفله الحمراء، اي نوع ديال الفلفله توفر عندكم. وغنحتاج الشحمه قطعتها قطع صغير ولا ندوزها في الحشوار. وعندي العطريه، خرقوم، سكنجبير، الملحة، البزار، شوية ديال التحميره. بسم الله. في المقله دابا غندير الشحمه، ان شاء الله غنزيد البصله، ونزيد العطريه الثومه، ممكن نضيفو الزيتون، نضيفو اي حاجة بغيناها غنزيدوها. وان شاء الله غنزيد الفلفله ونشحرهم مزيان. بسم الله. بعد ما خمرت العجينة دابا غنخرج هذا الهواء اللي كاين في الداخل ديال العجينة. بسم الله. غنقسم العجينة على جوج. يكون بحال مقدي. بسم الله. نجيب شوية ديال الدقيق، غنرش شوية ديال الدقيق، بسم الله. غنستفوا العجينة في اللاطه اللي غتدخل الفران. غنسرح الثانية بعد ما عمرت، بعد ما قرصت العجينة. دابا ان شاء الله غنبدا نعمر الخبزة ديالتنا بالحشوه. ممكن نديرو الفرماج، ممكن نديرو الزيتون. انا زدت شوية ديال الزعتر. بسم الله. دابا غنحك شوية ديال الفرماج الاحمر. الخبيزه ديال الشحمه كتجي رائعة هكا في الكاسكروت ولا العشاء. بسم الله. غنسرح الخبيزه بهذه الطريقة. صافي نحاول نسدوها من الاجنب. خبيزتنا بعد ما خرجتها من الفران جات الصراحة جات روعه. ودرت ليها شوية ديال الفرماج من الفوق. خبيزه ديال الشحمه. خبيزتنا المشاهدين جات روعه. ورطبه بزاف. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم. الله يجازيكم بخير.